Surprise, motherfucker. Surprise mother. شنو هاي؟ السلام عليكم، شلون شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد ومقطع جديد. عوفك من محتوى ال PES ومحتوى البوبجي، ذني السوالف ابد ما يصعدن، سويتها الف مرة ما يصعدن. المهم، بعض المتابعين، شنو هاي الشعار؟ بعض المتابعين شو يقولون؟ سوي فلوكات، فلوكاتي قصيرة يعني اهو ما يعتبر vlog اصلا، بس ما ادري شنو. اول شي ما عليكم، وقعت الشمس، درجة الحرارة 50. عرفتوا؟ كيس لبن ابو ال500 دينار. خلينا نسوي العلاقة، طارت. خلينا نتدين، راح نسوي بهذا البطل ثلج، ماكو ثلج، بطل جامد صار يومين بالمجمدة وما من الحر. شو نسوي؟ ملح، طاسة، خاشوقة. اني مو زمالاني شباب، يعني حشاكم حشاكم حشايه، اني ما ادري شلون. لبن مو افتح عقب احطه، لازم احط من هذا المي نصه بالدولكه، لان هو اللبن هذا وحده هيك نص. عرفت؟ خلنا ننزل الكاميرا شويه. انتم بس لو تدرون وين مثبت الكاميرا كان ما حكيت. يا وي يا صلك صلك يا ابوي. افتح البطل، ايه، حط شوية منه بالطاسة. هاي طبعا ما راح اسوي اللبن كله، هذا كافي نص، لا نص. يا رب الكيس راح، هسه ينطش اللبن. يلا، هي اول مرة. وجه خنضوبة لي ماكو هيك. تحط عليك، بسم الله، على كيف. لا تشوفون لو لا، لا تشوفون الفن. رجلي انصلخت رجلي. ولك ولا ما تعود اني. هاي يعني هاي الحيسه مالي. بسم الله، يا هاي حر مع الشمس. ما ادري بعدين شيء حرام. الله واحد قاعد. غيرت المكان لان طفى الايباد من الشمس وكهرباء ماكو، لان حرارة. مستخدمين الايفون يعرفون ايش دا احكي. من الايفون يتعرض للحرارة تطلع هاي مال الحرارة ويرجع تبريد الجهاز. خلص، شنو زربت بين الكهرباء، دحق العرق، سويت اللبن. لا لا، وجبة اسطورية صراحة، مستمتع بها، طعم خيالي يا ابطال. وعلى القشوة، وعلى القشوة شباب، قسم بالله مو لبن ضيف. صار هيك وياكم ابو علي دا يلعب بوبجي. ما يهمني. ما يهمني كل شيء راح مني. وهذا الكلب، قلت اسوي لكم نهاية المقطع. يلا، وصلنا لنهاية المقطع، في امان الله شباب، بعدين نشوفكم. هذا الكلب راح يروح، راح يروح، راح راح راح، انهزم لين. يا شباب، وصلنا لنهاية المقطع، ازغب vlog بالتاريخ كذلك اللبن مو طيب، قاعد اسلك، ما صار احد يسويها قبل للمستشفى. شباب، وصلنا لنهاية المقطع، صوتي ما اقدر اعليه لان هنا نايمين. وصلنا لنهاية المقطع، في امان الله.